السلام. اليوم غادي نوريكم طريقة التسجيل في الدرك الملكي. اول حاجة اذا كنتي مستخدم جديد راه غادي تنشئ حساب جديد. الا déjà عندك حساب راه كدير هنايا تسجيل الدخول، كدير البريد الالكتروني، كلمة المرور، وكتدخل المنصة. بالنسبة حنا كيهمنا الناس اللي غيتسجلوا حاليا، غنمشيو لثلاث النقاط وغادي نديرو تسجيل، غنديرو البريد الالكتروني ديالنا يكون خدام. ملي ديروا البريد الالكتروني ديالكم، المهم هو فاش هذا البريد الالكتروني فاش غيتواصلوا معكم في حاله ما صيفط لكم بلي نهار انكم تقبلتوا. المهم انا نكتب هنايا البريد الالكتروني ديالي، انا غير غنوريكم طريقه التسجيل. من بعد ما كتوضعوا البريد الالكتروني ديالكم خاص بكم، كديروا موافقة على البنود او المعلومات او الشروط، كديروا هنايا تاكيد وكديروا I am not robot صافي، وكديروا تاكيد. هنا راه كما كتشوفوا معايا بلي انا راه automatiquement جاني البريد ديالهم. ملي كندخل ديك البريد كيعطيوني واحد le lien فين كندير انايا ال mot de passe ديالي خاص بي صافي، وكنعاود ناكد على ال mot de passe المرة الثانية صافي، وكندير I am not robot وكندير تاكيد صافي. دابا هنا راه تيجي راه صافي راني مسجله. كنمشيو لهادوك ثلاث النقاط، كنديرو تسجيل الدخول صافي. هنايا كيعطوني بعض المعلومات وداكشي، الى دوك المعلومات اللي كاين الشروط وداكشي. المهم هادشي ما كيهمناش. انا هنا غنجي ندير البريد الالكتروني باش تسجلت وال mot de passe. من بعد ما كندخلهم كندخلها البريد الالكتروني ديالي automatiquement كيعطوني الواجهة فاش غادي نتسجل. هنا تيعطيونا كيقول لك اش من واجهه، اش من يعني كتختار اش من سلك فاش غادي دير. هنا كتضغط الاختيار صافي، كدير التالي فاش غيدوزوك فين غتعمر المعلومات ديالك وال formulaire ديالك صافي. ملي كندير التالي في التحت اللي كاينه بالخضر كنضغط عليها صافي. هنا كما كتشوفوا معايا راه كيدخلوني direct الواجهة فاش غنعمر المعلومات ديالي. كندير اول حاجة واللي هو numéro ديال la carte nationalité، كنديروا الرقم المسار اللي كيكون في البكالوريا ديالنا، اسم الشخصي باللغة العربية et français، اسم العائلي حتى هو باللغة العربية et français، اسم الشخصي للاب بالعربية والفرنسيه حتى هو، اسم العائلي للام باللغة العربية et français. الحالة العائلية كدير الطول ديالك بالسنتيمتر، اي طالب متر 75 فما فوق، رقم الهاتف، لجنس ذكر او انثى، تاريخ وبلد الازدياد، عنوان الاقامة l'adresse français، اقليم الاقامة اي فين ساكن حاليا، الجماعة اللي تابع البلاصة فين ساكن، واش عندك سوابق عدليه ولا لا، واش سبق لك ترتب شي وظيفة عموميه كدير نعم او لا. المهم هذه المرحلة الثانية. دابا غندوزو للمرحلة الثالثة فاش غنحطو الشواهد اللي كنتوفر عليها اللي هي البكالوريا. وبالنسبة للبكالوريا اللي طالبين راه ديال 2023، يعني راه ما كاينش شي تاريخ اخر، 23 اللي كاينه. كدير اسم المؤسسة باللغة الفرنسية والعربية فاش خديتي البكالوريا، وهنا كدير النيابة وكدير الشعبة فاش خديتي البكالوريا. كاين تقريبا جميع الشعب، كما كتشوفوا معايا، والمسالك كاينه وقيله حتى الاداب صراحة ما عرفتش. النيابة ضروري ديروها، راه طالبين كاينين جميع المدن صافي. كدير التالي وغندوزو للمرحلة الرابعة. اللي هي المرافقات، اي ال PDF تاع la carte nationale، يعني خص تكون عندك la carte nationale مصوره، الجهة الامامية والجهة الخلفية تكون مصورهم وعلى شكل PDF، والنسخة كاملة من رسم الولادة، اي ملي كتاخد الحالة المدنية داك les extraits كما كيتسموا ب les extraits، كتصورهم على شكل PDF. كتبقى المرحلة الخامسه، انا ما دزتش ليها حيت ما بغيتش نتسجل بالمعلومات. المهم حتى لهنا غنكون وصلنا لنهاية هاد la vidéo. كنتمنى ديروا like، subscribe.